قالت لي نجيك من الاخر اخويا مصطفى، انا الا ما نعسوش معايا جوج ثلاثة وما كتحس ما كتحلاش ليا النعس. قلت لها كيفاش؟ استغفر الله. استغفر الله العظيم. قالت لي يا خويا من الاخر كنعس مع ثلاثة، بغيتي تجي انت وصاحبك وشي واحد اخر مرحبا، كريو لي appartement جيو الليل كامل الغلب يعف. وقعت لي يا خويا واحد القصة بحال الخرافة، اتصحابني يا كنديرها من راسي ولا ما. تعرفت على واحد الانسة ذاك العام، ما علينا ما بينا. واش تعرفتي عليها للزواج؟ اخويا تعرفت عليها للزواج، اش غنقول لك، هذاك الشيء زواج مقاسم ديال الله. تعرفت عليها صافي، مني منك نجبدو في السلوكه، مني منك واتساب، مني منك مني منك، درنا قهيوه. كتبان لي السيدة الانوثة ملاك. عجبتك؟ عجبتني. ومني جلست معاها في قهيوه بدات كتعاود ليا طان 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 طان، بدات كتجبد هذاك الشيء ديال النعاس، وهذه السيدة زربات عليا، وانا راك عارف في الهضرة راه ما كنسكتش، وهذيك النهار سكت. صافي كتقول لي السيدة، قالت لي نجيك من الاخر اخويا مصطفى، انا الا ما نعسوش معايا جوج ثلاثة وما كتحس ما كتحلاش ليا النعس. قلت لها كيفاش؟ استغفر الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله. انا تصدمت. كيفاش ما فهمتش كيفاش ثلاثة تاع الجوج؟ قلت لها كيفاش هاد القضية ديال ثلاثة الناس ينعسوا معاك في دقه واحدة؟ قلت لها يا خويا مصطفى عندي واحد الجن وواحد الجنيه وحاكميني ديال بصح، الا ما كانوش نيت معايا شي ثلاثة نيت ديال بصح تجربونيش خدام ما غيزعزعونيش. واحد قالت لي نعس معاه، اش غنقول لك، شي 50 واحد ووالو. قالت لي كينعسوا معايا الليل كامل كيموتوا. ما قلتي الراي ديالك في الزواج، ما بقيتيش اخويا بزاف. السيدة ما حاولتيش تفهم ديك السيدة شنو واقع لها؟ وانت شنو واقع لها اخويا؟ تريكشور هذيك ماشي سيده، السيدة الزيف والاناقه وتشوف تقول راه هذه ديال الزواج. انا نبات يعني صدماتك؟ صدماتني. قالت لي يا خويا من الاخر كنعس مع ثلاثة، بغيتي تجي انت وصاحبك وشي واحد اخر مرحبا، كريو لي appartement جيو الليل كامل الغلب يعف. قالت كتحداني ولات استغفر الله، ولات باغا دير تحديات في هذا الشيء. واش هذا الشيء الناس كيديروا فيه تحديات؟ وبدلتي الراي ديالك؟ بدلت الراي ديالي اخويا، درت معها قهيوه. قلت لها انا خلصت قهيوه، قلت لها انا جاي، هبطت قهيوه صافي démarrer الطوموبيله ديالي زدت صافي، الى يومنا هذا ما شافتنيش. ياك وراه بزاف اخويا. وما كانش في التخيلات ديالك كانت تبان لك زعما ديال المراة ديال الزواج ديال؟ واخويا في التخيل ديالي كانت كتبان لي ملاك. ما كنتيش مطول معاها زعما في العلاقة ربما؟ وما طولتش معاها، نقول لك مده ديال 3 شهور 4 شهور كنهضر معاها، جاتني من الاخر اخويا. سلم عليه زرب عليه. وتتصور السيدة اخويا، وتا كنقول لك حتى راه اش غنقول لك، وخمسة هما كيديروا ليها والو. وتا راه كتعاود، تا راه خويا خلعاتني، نزلت من القهوة درت معاها قهوة démarrer الطوموبيله ديالي. ما بقيتيش تهضر انت وياها؟ لا صافي اخويا خلعاتني اخويا، خرج لي شي جني لوحنا من ال première. ياك ما تكون هي تقصد بانها مسكونة مثلا عاشق الجن ولا شي؟ وراه اخويا بحال داك الشيء اخويا كتبان لي normal اخويا. تصور دابا هادي ندخل معايا انا للبيت انا والدري صاحبي وثلاثة ونصبحوا في مانهاتان ولا في شي دولة اخرى وما لابسين لا حوايج لا والو، يضربونا هذوك المسلمين ديالي يلوحونا في شي قنت. استغفر الله العظيم. ولكن الزواج راه ماشي هو يعني الزواج تيبغي واحد البنت اللي تكون مستورة. كتكون مستورة بنات الناس. والزواج اخويا تقالب، بنت الناس راه ما غتجبدش لك، ما غتقولش لك خاصني ثلاثة، وقالت لك نتزوج بثلاثة ما عنديش مشكل. ناري ناري. اخويا راه لا حول، اول مرة الا بالله stage الوحش هذه اخويا، stage الوحش هذه اخيب حاجة دازت في حياتي. اخيب حاجة دازت في حياتي. تفكر هذه ما اثرت عليك، ما بغيتيش تتزوج؟ وتا اخويا لا ما اثرتش عليا. مازال عندنا بنات الناس. لا اخويا وليت كنتخيل نطيح شي وحده بحال هادي ونطلع مع ال première ونلقى راسي في منهاتان بلا passe بلا والو direct. الله يحفظك اخويا، الله يسترك ويحفظك ان شاء الله. امين وربي يسترك. امين يا ربي يا ربي اخويا تسترنا في هذه البلاد يا ربي. ولينا كنشوفوا شي حوايج راه لا حول ولا قوة الا بالله. بالله العظيم.